شوف كله تنظيف خلاص. اوكي شوف اليوم تنظيف مية مية. هذا برا خوش خلاص 100%. برا خوش غسيل شجر. شوف أنا كله شجر ركب موية وتنظيف خلاص. جوا شوف زبالة. شوف كله زبالة 100%. شوف مطبخ شوف خلاص كويس. هذا تنظيف. شوف حمام. شوف هذا فرن تنظيف كويس. شوف غرفة كيف تنظيف كويس. هذا لازم شوف يجي يجيب سقف، يجي نشو نار، يجي دخان جوا. هذا لازم سلة ممكن جوا خط موجود.